خاب تعال ليه، صدق لو قالوا صخيل مرافج الخيل. شوف السعودية هم حاسبين روحهم زلم. هذا اظن يعاين بالمشوفه ويشوف روحه عنده لحية ومزين شواربه ودشداشته قصيرة، قال هاي هي انا زلمة. انت محضر قواتك وناشر ذني شو اسمه مقاومة الطائرات. خاب هو الاحسن منك، ذولا احسن منك بالتسليح وبكل شيء. الاسرائيليين ما قيشوا ويا ايران، ما تحس لهم شوب بحضنك. انت تريد تقيش بين الصواريخ الايرانية، تريد تضيعها، تريد جنة، ولك عم كفوا ترى يصير كتلكم بال شو اسمه هذا 43 45، اختار لك رقم انت المعلق. ولك اشتريتوها شرايه 5 تريليون و200 مليار الا يطلعن عليكم مضاعفات. ان شاء الله جايكم الزود وتنمحون محي ال سعود. الله ينصر الاسلام، الله ينصر شيعة حيدر علي الكرار. هاي استعداداتكم خلوها تفيدكم، طبيتوا بالطريق الغلط.